السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اللهم الله يكون كلشي لاباس عليه. جيتكم بهاد الزواقه اليوم، قلت علاش لا منشاركاشي معاكم. ويسمحوا لي كنعتذر، بديتها من الاول التصوير ما تصور ليشي. دابا قلت علاش لا ما نزيدهاش هنا الفوقي، نزيد نكمل الطوق ديالي. هاد قندوره للرجال، الرنده رجاليه ان شاء الله يا ربي. بسم الله على بركه الله. دابا نبدا نفتح الزواقه. هاد الشكل ديال الكاوزه كتجي هي غورميطه، والزواقه ديالها بحال هذا الشكل ديال الكاوزه. هاد الزواقه هذه مزيونه. انا كنخدم بالخيط التاج، كل واحد شنو كيفضل على حسب الذوق الواحد. كاين اللي كيفضل الحرير، انا الحرير ما كيعجبنيش، كيشنتف لي في يدي، كيتشنتف لي. ايوا بعض المرات كنخدم به هيداك، ونخدم به بعض المرات ملي كتجيبها. اليوم كنخدم بالحرير بالخيط التاج، كيجي رقيق على حسب الرنده ديال الرجال. خاصها تجي رقيقه ومزيره شويه، كتجي عاطيه المنظر حسن مزيونه. انا جات لي هاد الزواقه شويه باينه مرخوفه، الزواقه السفلانيه رخيت يدي شويه وجاتني مرخوفه. خاصكم تزيرو يدكم وصافي، ملي تزيرو يدكم تجي الزواقه مزيونه، ما كتجيش هذاك باش كتجي ديك العوينات مزيونين، ما كتجيش باينه مرخوفه. ايوا نطلب من الله تعجبكم. مبتدئات ان شاء الله يستافدوا معانا، تجيلهم سهله، علاش لا ما يعملوهاش لولادهم ولا الرجال ديالهم، علاش لا، كتجي مزيونه. نعتذر الخيط كيتشبر لي فيه الابره. الشكل ديالها كيجي مزيون. طاحت لي الفكره نعملها العيد ديالي، وقلت علاش لا ما نشاركهاش معاكم فيها باش اللي ما كيعرفاش يستافد معنا، يعملها العيال ديالو. يجي الشكل ديالها مزيون. كنعتذر الخيط انا ما عنديش مبروم، انا ما كنبرموش بزاف، هذا كنغزلو شويه وصافي باش كتجي الخدمه ديالو مزيونه. ما كيجيش مبروم بزاف بحال الحرير. الحرير خصك تبرمو مزيان باش ما يتشنتفش. هذا ما كنبرموش انا بزاف، كنغزلو صافي. دابا مشينا 3 طلعات، طلعنا على ديك الفتحه اللي فتحنا على ديك العوينه، نمشيو ونجيو نمشيو نجيو 3 المرات، نشير بعض المرات 3 المرات باش كتجي مزيونه. ديك الحبكه اللي غنجيو نحبكو فيها كيجي الشكل ديالها مزيون. دابا نوريكم الطريقه، تبعوا معنا وصافي تفاصيل باش تبان لكم الخدمه. ثم الله تكون الاضاءه مزيانه، تكون كتبان لكم مزيان. نضربوا غرزه هنايا، يجي الشكل ديالها مزيون صدقوني. غرزه في الثوب، رجعوا في الغرازي ديالنا حتى كنوصلوا لديك العوينه اللي فتحنا تما. ساعيتي كنعمروا فيها الحبكه، كتجي مزيونه صدقوني. كاين الناس كيعملوا غير غورميطه اذا خفيفه، حتى هي كتجي مزيونه.
انا قلت علاش لا ما نعملش هيدا زواقه واسعه شويه نص طوق، وكل واحد الذوق ديالو. دابا غنحبكو العوينه اللي فتحنا هنايا، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. هاد المرات نعمرو فيها، نضربو غرزة هنايا الجنب ديالها، نكملو الغرزة ديالنا بهاد الطريقة حتى نكملو. بالنسبة للفتحات نفس الطوق نص طوق، ما كتجيش بحال دنسة، ما كنفتحوهاش بحال دنسة، كتجي مشدودة. انا وريتكم في الاول قلت لكم الكاميرا كنعتذر ما تصورش، وريتكم الطريقه كيفاش نفتح نص الطوق ديالي. ونهار اخر ان شاء الله يا ربي نعاود معكم. علاش لا كيجي مشدوده بحال شكل الفصاله الفراشه. هيداك عملت الفصاله القندوره ديال العيد ديالي، عملت الفصاله واسعه. ها حنا عملنا 3 د العوينات. دابا نعمرو هنا هاد الخيط هذا 3 د الغرزات، نبقاو ماشيين. حاولوا ما نرخيوش بزاف ديك الخيوط، هاد الخيوط هذا ما نرخيوهمش باش كتجي مزيونه. الا رخيناهم كتجي مرخوفه، نجيو ديك العينينات كبارين. انا ما خصنيش يجيو هاد العينينات هادو كبارين. ضربونا 4 الغرزات، زيدو غرزة هنايا، غرزة في الثوب، نرجعو عاوتاني نفس الطريقة، نمشيو عاوتاني ونجيو عاوتاني عاد نرجعو نعمرو الحبكة في ديك العوينات اللي فتحنا. نمشيو هاد المرة ونرجعو عاد نعمرو العوينات ديالنا بالحبكة. لما لا تكون الإضاءة واضحة باش يستفدوا معنا مبتدئات ديالنا. نطلب من الله ما يكونش طولت عليكم فيديو. بقاو ماشي حتى نكملو الخدمه ديالنا. دابا نوريكم الطريقه اللي غنشرك بها ان شاء الله يا ربي، نشرك بها هاد القندوره العيد ديالي. ما نشركش بالشركه عادي وصافي، غنعملها قرميطه على الكتاف، كتجي مزيونه، تجي المنظر ديالها مزيون، الشكل ديالها كيجي مزيون، تجي بحال شكل الفراشه. هيداك عملت لها الفصاله واسعه، ديك القنادر الواسعين ماشي ديك اللي عاديين.
ايوا نطلب من الله تعجبكم وتعملوا حتى نتوما ان شاء الله يا ربي لولادكم بحالة. علاش لا، تفرحوا العيال ديالكم في هاد العواشر ان شاء الله يا ربي. رمضان هو ما جي، تعملوا لهم القناضر يجيو يصليو بهم. علاش لا، ما نلبسوا لهم شي حتى هما الرنطه، ماشي غير البنات وصافي، حتى العيال والرجال. ضربة غرزة هنايا في الطرف. كتجي الخدمة ديالنا مزيونة. شوف يجي الشكل ديالها مزيون، هاد الزواقة هادي. نرجعو نعملو الغرزات ديالنا. ضربو غرزة هنايا 4، نجيو نحبكو، نعملو الحبكة 2 3 4 5 الحبكات، وضربة في الجنب هنايا. نديرو الثانية 1 2 3 4 5. 5 هي 5. خصك تعمل 5 باش تجي باينة معوطة. ضربو غرزة ديالنا هنايا في الوسط، نجي نحركو الثالثة. الا عملتي 4 ولا 3 ما يجيوش بحال هاد الشكل هذا. شوف كيفاش كيجيو عامرين وباينين، تجي الحبكة باينة. الا كنعمر فيها 5 يجي الشكل ديالها مزيون. ضربة غرزة هنا في الاخر، نكملو الغرزات ديالنا حتى الطرف. تبخلوش علينا الاعجابات ديالكم والابوني ديالكم باش يوصلكم الجديد ان شاء الله يا ربي. علاش لا، نعمل معكم التنبيت ان شاء الله يا ربي والطرز. ما تبخلوش علينا بالاعجابات. نحيد هذا الخيط اخر. دابا كملنا 3 العوينات، 3 طبقات طلعنا باش نجيو نفتحو 5 العوينات هنا الفوقي في الوسط. نجيو هنا نضربو الغرزة ديالنا الثالثة، الرابعة بهاد الخيوط عملنا 5 الخيوط. ضربو ضربة في الثوب ونرجعو نعمرو فيهم هاد الخيوط اللي عملنا دابا. تبعوا معنا ان شاء الله يا ربي تفهموا. هي سهلة ماشي صعيبة، واحد يتبع وصافي، كل شي سهل ان شاء الله يا ربي. كتجي بحال هذا الشكل هذا في الوسط. كل خيط نعمرو فيه 3 بحال اخرين.
الخيط 3 الغرزات. تنكملو حنا ماشيين، حنا كنحسبو كلشي بالحساب كيجي معوض. الا ما حسبتيشي ما كتجيش الخدمه معوطه، كلشي كيوقف على الحساب. نتينا ماشيه ونتينا كتحسب الغرزات اللي عملتي. نعمرو هاد الخليه بحال الكروتشي بحال الراندا، كلشي كيجي بالحساب الا ما حسبتيش والو. ملي كتحسب كترد البال، ما تخطاش شي غرزه ولا تخليها ولا تزيدها، صافي كتخسر الزواقه، كتجي شي زواقه باينه. نجيو نرجعو فيها نعمرو هادو، نمشيو عاوتاني حتى للطرف ونرجعو، عاد نرجعو عاد نعمرو في هاد العوينات ديالنا، عاد نحبكو فيهم. كنعتذر منكم، كنخدم بشويه، المبتدئات يستفدوا معانا، كنبغيش نزرب وندوز دغيا، كنخدم بلاتي عليا باش اللي باقي كيتعلم يستافد. كاملين كنا كنتعلموا، كنت كتعجبنا الخدمه بشويه باش نتعلموا، وباقي دابا وكنتعلموا. كل واحد شحال ما عرف الواحد كيزيد عادي يعرف حاجات اخرين، كيزيد يتعلم. شني ما عرف كيقول باقي عاد خاصني نعرف شي حاجه اخرى. ايوا نطلبوا من الله يتعلموا المبتدئات ديالنا، حتى واحد ما يبقى ما يعرفش ان شاء الله يا ربي. نرجعوا فيها مره اخرى، نرجعوا عاد نحبكوا الحبكه ديالنا، يجي الشكل ديالنا مزيون. بالنسبه الا بغيتي تزيد فيها كتزيد الحساب وصافي، كتزيد الحساب العوينات باش كتجيك واسعه. ماشي مثلا 3 تزيد تعمل 4، انا عملت غير 3 توقد العايد الصغير. قلت علاش ما نعملوش هيدا، عجبتني الزواقه عملت له الطوق صغير هيدا. اما الله يعجبكم تعملوا حتى نتوما العيا ديالكم، علاش لا. ضربوا الغرزه هنا طرف، غرزه في الثوب، دابا نرجعوا ضربوا واحد الغرزه هنا في الطرف، ونعمل الحبكه ديالنا نعمرو خمسة الحبكات بهذه الطريقه. هذه كتجي مزيونه. نتمنى الله تعجبكم، تبخلوا شي علينا الاجابات ديالكم. نعمرو 5 الغرزات، صدقوني كتجي هاد الطريقه جميله جميله، كتجي مزيونه. هاد الخياطه هادي للرجال. كنعتذر الكاميرا
العي ديالي هنا معايا جالس كنعتذر على الاصوات، كيلعب هنا معايا. الثانية ضرب غرزة ديالنا هنايا، الرابعة نعمر فيها 5 د الحبكات عاوتاني. الطريقة هذه نكملوا الغرزة ديالنا، عفوا الحبكة ديالنا نعمروها في هذه الاخرانية مرة. منين نكونوا راجعين نفتحوا عوينة اخرين 4 عاوتاني، درفتو حيد هذا الخيط. كتجي مزيونة على هذه الطريقة هذه، صي خدمة تكون مشدودة شوية كتجي مزيونة. ترخيوش يدكم، تجي الطريقة ديالها مزيونة. نعمل خيط اخر، ضربة هنايا نونية، نجي نضرب هنا بينات ديك الحبكات اللي عملت، نفتحو عوينات اخرين. هذا الخيط هذا نعملو 5 د العوينات عاوتاني بحلوليين. ما غنحبكو شي فيهم هادو، غنحبكو غير في 3 اللي في الوسط واللي في الجناب غنخدمو فيهم وصافي. ردوا البال معايا كيفاش غنعمل. هادو غنعمر فيهم 5 بحال اخرين، بصح من نكون غنحبك ما غنحبكش فيهم، نخليهم هيداك. غنحبك غير في 3 في الوسط باش تعطينا الشكل ديال الكاوزه، بحال الكاوزه بالكورميطه. الشكل ديالها كيجي مزيون. حنا ماشيين وحنا كنعمرو في هاد العوينات اللي فتحنا هنا. تبخلوش علينا باش يوصلكم الجديد. نبقاو ماشيين كنعمرو، نرجعو عاوتاني بنفس الطريقة حتى كنكملو الكاوزة ديالنا. هاد الشكل هذا كنقول الكاوزة بحال الشكل الكاوزة، كيجي الشكل ديالها مزيون. ما تبخلوش علينا البنات، افوني ديالكم. نجي على هذا الشكل هذا. دابا ما تحبكوش في هادي، هادو اللي في الجناب ما نحبكش فيهم.
غنحبك غير 3 اللي في الوسط، بصح ماشي دابا، تنكون راجعه. دابا نمشي فيها ونرجع 3 المرات، ومنين نجي نحبك في 3 اللي في الوسط وصافي. باش كيجينا الشكل ديالنا مزيون، كيجيو ديك العوينات اللي في الجناب باينين. نديرو غرزة هنايا، نكمل الغرازي ديالنا. ان شاء الله نبدا معكم الكورميطه اللي قلتلكم على الكتف، درس اخر ان شاء الله. نوريكم الشرك بالكورميطه رقيقه كتجي يد واحد، يجي الشكل ديالنا مزيون. تسلم البنات، تهلاو في راسكم، ما تبخلوش علينا، وسمحونا الا طولنا عليكم فيديو. نطلب من الله تستفد كل وحده مبتدئه باغي كتعلم ويعجب الفيديو. تهلاو في راسكم، السلام عليكم. تجي على هذا الشكل هذا. مسختشي بكم يا البنات. درس اخر ان شاء الله يا ربي، علاش لا. باي باي بنات، تهلاو في راسكم، بسلامه.